ذكره الذاكرون وعدد ما كبر المكبرون. الله أكبر عدد ما أحرم الحجاج من الميقات، ووقفوا في عرفات وعظموا الحرمات. الله أكبر ما لبى الملبون وتضرعوا بخالص الدعوات. الله أكبر ما أحيا المسلمون سنة العيد تعظيما لشعائر الله رب البريات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات، وبكرمه تقبل العطايا والقربات. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسبح له ما في الأرض والسماوات. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، أول سابق إلى المكرمات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك سيدنا محمد الهادي إلى طريقك المستقيم، وعلى آله وصحابته والتابعين بإحسان ما تعاقبت الأيام. أما بعد، معاشر الإخوة المؤمنين، معاشر الأخوات المؤمنات، يقول ربنا جل وعلا في محكم الكتاب: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد. أيها المؤمنون، أيتها المؤمنات، لكل أمة عيد، وهذا يوم عيدنا، هو خاتمة العشر الأول من ذي الحجة الذي